السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رئيس الحفل الكرام والإخوة المكرم رحمكم الله ونفعكم بكلماتي. أريد أن أتكلم بين يديكم عن التوحيد أساس الدين باختصار، فأقول مستعينا بالله وحده: أيها المستمعون الكرام، إني أحب أن أذكر أمامكم معنى التوحيد لغة وشرعا، ثم أذكر أنواع التوحيد أيضا. فالتوحيد لغة معناه الإفراد، وشرعا إفراد الله تعالى بالعبادة. وينقسم التوحيد إلى ثلاثة أقسام: أولا توحيد الربوبية، ثانيا توحيد الألوهية والعبادة، ثالثا توحيد الأسماء والصفات. أما توحيد الألوهية فهو توحيد الله في أفعاله كالخلق والرزق والإحياء والإماتة والملك والتدبير، بمعنى الإيمان بأن الله سبحانه وتعالى هو الخالق الرازق المالك المدبر لكل شيء، لا راد لقضائه ولا مؤقب لحكمه، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: الحمد لله رب العالمين. ثانيا أما توحيد الربوبية والعبادة، ويقال له توحيد العبادة، هو إفراد الله تعالى عز وجل بجميع أنواع العبادة الظاهرة والباطنة قولا وعملا، ونفع العبادة عن كل ما سوى الله تعالى كائنا من كان، كما قال الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقال تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال تعالى في القرآن المجيد: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وغير ذلك من الآيات. ثالثا أما توحيد الأسماء والصفات فهو الإيمان بما ورد في الكتاب والسنة من أسماء الله الحسنى وصفاته العلى، بالإيمان بلا تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تعويل ولا تشبيه ولا تمثيل، على حد قوله تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فالواجب على المسلم أن يصف الله بما وصف به نفسه أو وصف به رسوله صلى الله عليه وسلم دون زيادة أو نقصان. وختاما أسأل الله تعالى أن يصلح عقائد المسلمين جميعا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.